السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وحشوني من الفيديو اللي فات. يا رب تكونوا كويسين. اخباركم ايه؟ قبل اي حاجة مش عايزين ننسى ندعي لاخواتنا اخواتنا البعدة. ربنا ينصرهم ويقويهم يا رب، وتعدي الغمة دي على خير. والله والله الواحد بيبقى جواه كلام ومش عارف يطلعه. عشاننا في ربنا كبير، واللي بيتعشم في ربنا بينور خير. واكيد ربنا مش هينسانا ولا هينساهم اكيد. ربنا يحسب كل امواتهم شهداء ان شاء الله باذن الله، احياء عند ربهم يرزقون. بعد يوم طويل او يوم تعب في البيت وانت شغاله كده، من حقك ان انت في الاخر تكافئي نفسك كوبايه نسكافيه ومعاها احلى قطعه كوكيز. بصوا عامله ازاي. بصوا. بصوا الجمال. شكلها عامله ازاي. تحفه تحفه. خطيره بجد يعني. بصوا الجمال. حكايه. هنحفظها ازاي؟ قبل اي حاجه هنحفظها في علبه محكمه الغلق. كل الكميه اللي احنا عاملينها انا الحمد لله يعني حاولت على قد ما اقدر ان انا الحق دوت من ايديهم. ريحتها طبعا قلبه البيت كله. ريحتها حلوه جدا وطعمها احلى. كميه دي كلها وكان في شويه كمان يتاكلوا. ما يكوش تمن واحده من المحل الفلاني والمحل العلاني وها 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 وها. نعمل كل حاجتنا في بيتنا وبايدينا، ما بنقطعش ارزاق حد، كل واحد كده كده بياخد رزقه. بس لما اكون بجيبها مرتين ثلاثة في الاسبوع، لا انا اشتريها بره مرة في الشهر، والباقي انا ممكن انا اعمله في البيت، وربنا بيرزق كل واحد على قد امكانياته وعلى قد ظروفه. مش عايزين نتكلم كتير. هندخل على الفيديو ونتفرج عليه لاخره. ان عجبنا الفيديو لايك وشير وسبسكرايب. باي. نسمي كده حبايبي، نقول بسم الله وعلى بركة الله، وما تقلقيش من شكل المكونات، الدنيا بسيطة وسهلة. هنبتدي بس نقول المقادير، واحنا هقول لكم المقادير الاول وبعد كده ممكن نعيدها واحنا شغالين. انا عايزة 150 جرام زبدة. كوباية المعيارية كوباية زبدة ومعلقتين كبار. عايزة 165 جرام سكر بني اللي هو كوب الا ربع اللي هو ده. وهقول لك هنعمل ايه عشان يبقى بني. وعايزة 50 جرام كوباية سكر، يعني 50 جرام سكر ابيض اللي هو ربع كوباية. عايزة بيض، عايزة فانيليا. عايزة 125 جرام دقيق اللي هو كوباية. وعايزة رشة ملح. وهنا معلقة صغيرة بيكنج باودر ومعلقة صغيرة بيكنج صودا. دي المواد الرافعة بتاعتي. و60 جرام كاكاو خام اللي هو تلتين كوباية. و180 جرام شوكولاتة. بصي 100 يعني كمقادير 180 جرام. ممكن تزيد شوية تقل شوية حسب انت عايزة الكمية بتاعتك تكون عاملة ازاي. واحنا شغالين في الوصفة برضو هنشوف ايه هنعمل ايه. اول حاجة معايا الزبدة 150 جرام. يفضل يعني ان هي تكون الحاجة طالعة من التلاجة من قبل كده، تكون بحرارة الغرفة. بس ايه حصل شوية لخبطة فقلنا ايه نشتغل عادي بقى وايه وربنا ييسر الحال. خلاص. نزلنا اهو بالزبدة ونزلنا بالخمسين جرام سكر. انا ليه ما حطيتهمش كلهم على بعض؟ اقول لك المقادير المظبوطة بتكون عاملة ازاي لو انت هتشتغلي بالسكر البني. ادي السكر، هنفترض ان ده السكر البني بتاعنا. هنعمل كده. العسل الاسود. ثانية واحدة. بس هناخد معلقتين كبار عسل اسود. هيدينا النتيجة بتاعة السكر البني. وعن تجربة يعني كده أحلى من طعم السكر البني. يعني أنا بالنسبة لي لما بحط العسل بيديني طعم أحلى بكتير من السكر البني. يعني أنا جربت ده وجربت ده. عايزة تستخدمي السكر البني استخدميه، بس صدقيني هو ده بالعكس. هنعمل ايه؟ انا معايا نعمل بس كده. ده الدقيق بتاعي. رشة ملح اقللها شوية. ليه رشة الملح؟ رشة الملح بتاعتنا دي بتاع كل المعجنات اللي احنا بنستخدمها عادي جدا. البيكنج باودر والبيكنج صودا تكاية دي اختياري، بس بتفرق في طعم الكوكيز بتاعك. هتلاقي
الكل بيقولك الطعم يعني حلو، في حاجة غريبة، ايه هي؟ معلقة نسكافيه، ده اللي هو مصر كافيه، مش تبع المقاطعة. خلاص. ومعايا طي برضو اختياري معلقتين حليب بودر، بس عن تجارب كتير للكوكيز لا هتدي نتيجة معاكي، هتدي معاكي طعم حلو جدا جدا جدا. المفروض الخبط كله على بعضه، بس الاطباق صغيره والجو ساقع الصراحه مش محتاجه ان احنا نقعد مواعين كتير. هنضربه بالمضرب العادي، طبعا انتوا عارفين ان انا العجان بتاعي باظ، فهضربه بالمضرب الكهرباء عادي. هقفل بقى عشان الصوت. بصوا يا حبايبي اتضربوا كده معايا لغايه ما نعموا. معايا بيضايه واحده وفيها طبعا فانيليا، دي هتدوب لي السكر معايا اكتر. عايزه تحطي سكر بودر حطي سكر بودر، مفيش اي مشكله. نلم بس الخليط بتاعنا كده عشان نتاكد ان كله اتضرب مع بعضه. معلش انا بفصل بس معاكم عشان الصوت مش اكتر ولا اقل. انا عايزه بس البيضه بتاعتي تختفي. نضرب شويه حلوين بس عشان نتاكد ان السكر بتاعنا دايب. اتضرب معانا كويس جدا. هقوم نازله بقى بالدقيق اللي عليه رشه الملح، الكاكاو اللي عليه بيكنج باودر وبيكنج صودا. ادي بس تقليبه كده الاول عشان ما تلاقيش الدنيا اتنطورت معاكي. هو انت ممكن اساسا تكملي الخطوه دي كلها تقليب، يعني هو مش محتاج مننا حاجه تانية. البسكوتات ما بتحبش التقليب كتير، بس احنا احتياطيا كده عشان ما ينطورش معانا. مهمه جدا، مش اول ما تحطي الخليط، انا طبعا اللي في المعلقه في السلاح دوت هنزله. مش مجرد ما تحطي كده تقولي ايه ده، لا انا محتاج سوائل معايا، محتاج حاجه، لا سيبيه هيظبط معاكي حلو قوي. مطرح ما كنت بقطع الشوكولاته دي، مش شوكولاته شيبس، دي اللي هي الشوكولاته اللي بجيبها القالب اللي هو الكبير، فمطرح ما قطعت كان فيه اللي هي الفرفده ديت، فلا لا تشيليها تسيحيها لا اما تحطيها في الكوكيز. فالصراحه انا هحطها في الكوكيز بتاعي وهلمه لمه حلوه. بصوا يا حبايبي، عشان طبعا كل دي بيختلف عن التاني، حسيتها سايله معايا شويه، حطيت لها بالظبط معلقتين دقيق، حطيت معلقه في معلقه، ما حطيتش المعلقتين مره واحده. ولما تيجي تختبري العجينه تختبريها بالايد النضيفه، مش اللي انت عاجنه بيها. بصي العجينه، بسم الله، بصي شكلها عامل ازاي، حلوه جدا جدا. عشان العجينه دي تديكي نتيجه حلوه قوي قوي قوي، يا ريت تبيتيها 24 ساعه في التلاجة. انت اعملي كده، انا مش هعرف اعمل كده عشان التصوير. انا هحطها بس في التلاجة لغايه ما لملم الحاجات اللي حواليا واحضر حاجتي وهشتغل فيها على طول. لكن لما بتقعد 24 ساعه في التلاجة الزبده بتسقع، المكونات كلها بتختلط في بعض، فهتديكي نتيجه افضل في التسويه وفي الطعم كمان. انا هدخلها التلاجة لغايه ما انضف حواليا ونرجع مع بعض نشوف هنعمل ايه. بصوا يا حبايبي، انا سبتها في التلاجة حوالي ساعتين، بس زي ما اتفقنا كل ما هتقعد كل ما هتكون احسن، تشكيلها اسهل ما يكون. بسم الله، جمدت قوي. عايزه بس اخد قطعه اوريكم هنعمل ايه. بصوا انا خدت قطعه بمعلقه، هي بس في الاول هتحسي ان هي جامده معاكي، بس ما فيش مشكله. وممكن كمان تعملي خطوه تانية ممكن تشكليه وتحطيه في التلاجة، بس هيبقى واخد معاكي مساحه جامده جدا. بصوا هو الكوكيز معروف ان هو بيبقى شكله عشوائي، انا بس بديله الشكل ده عشان بس اعرف انغص فيه الشوكولاته. طبعا دي الكميه اللي ترجع لك انتي، يعني تحطي بقى كتير تحطي قليل، دي حاجه ترجع لك انتي. خلاص، وهنحطها كده في الصاج. ممكن بس نضغط ضغطه بسيطه، نعمل واحده تانية. هو اشهر المحلات بتاعه الكوكيز بيبقى الكوكيز كده عشوائي، ما بيبقاش ليه شكل معين، وكده كده هو بيفرش معاكي شويه. حاولي بقى لا تعمليه بالميزان لا اما بالتقريب كده. بصي مجرد ما بتمسكيها في ايدك شويه كده، سخونيه ايدك بتظبطها شويه.
عايزين بس شكل بيضاوي عشان نوعا ما تديني دورية. بس انا القطط عندي ليهم يعني مذاق خاص كده، هما بيشموا البسكوتات والشوكولاتات بيبقوا هيتجننوا. يعني هو بصي على كتفي كده ونفسه يقوم ناطط كده في الصينية وياكلوا. ده هيكون شكله. هخلص بقى بقية الكمية وارجع لكم. أبي ما شاء الله تبارك الله عملوا معايا 24 قطعة، بس آخر 3 كانت الشوكولاتة خلصت، وبيني وبينكم يعني كسلت إن أنا أقطع، فعملت لها الشكل دوت. وكده كده هي من جوه فيها قطع شوكولاتة. طبعا الكمية دي ما يكونش تمن واحدة من المحل الفلاني والمحل العلاني اللي انتوا عارفينه. هحطها في الفرن رف أوسط على درجة حرارة 180 أو 190 حسب الفرن بتاعك، من 11 ل 13 دقيقة. احنا مش عايزين البسكوتة تبقى حجر، احنا عايزين البسكوتة برضو تبقى طرية شوية وما تبقاش ناشفة قوي. 11 دقيقة هتبقى طرية، 13 دقيقة هتبقى ماسكة نفسها شوية. زي ما اتفقنا درجة حرارة 180. مشغلة الفرن، اول ما ابتديت اشتغل شغلت الفرن عشان يحقق درجة الحرارة ويبقى دافي، او الفرن يبقى سخن ما يبقاش داخل بارد. رف اوسط من 11 ل 13 دقيقة. وهي ساقعة معاكي هتستوي حلو، غير ما تسيحش قوي. غير لو هي مش ساقعة معاكي هتلاقيها ساحت وفرشت معاكي قوي. هدخلها الفرن ونرجع مع بعض نشوف هنعمل ايه. بصوا حبايبي، قعدت معايا بالظبط يعني اقل من 12 دقيقة. اول ما تطلع من الفرن ما تلمسيهاش. يعني بصي هي دلوقتي عاملة ازاي، لكن اول ما هتطلع من الفرن بصي هي ماسكة اهي واحدة واحدة، هتلاقيها بتتخلع معاكي. انا مش فاهمه الصاج اي حاجه. ما حطيتش ورق الزبده عشان الصراحه ورق الزبده اليومين دول مش حلو، وهيمتصلي الماده الدهنيه اللي فيه. بصوا تحفه تحفه تحفه. بصي بقى من جوه عامل ازاي. بصي بصي شكله عامل ازاي. خطير، تحفه بمعنى كلمه تحفه. بصي الحلاوه حلوه قوي قوي. هو لسه دافي معايا، ما ينفعش ان انت تحطيه فوق بعض دلوقتي. ما يتحركش الا لما تلاقيه هدي معاكي شويه، وبتيجي تحركيه من الصاج هيبتدي يتحرك معاكي. قبل كده هيتبهدل معاكي. يعني بصي هو لسه فيه طري شويه، نصبر شويه عليه هتلاقيه هيمسك نفسه معاكي. بصوا واحده واحده كده هتلاقيه بيطلع معاكي من الصاج بكل سهوله، احسن من ورق الزبده. يا رب وصفة النهاردة تكون سهلة وخفيفة على قلبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.